أنواع الرامات وطريقة تركيبها على لوحة الأم. من الأنواع ذاكرة ال SD رام، وذاكرة ال EDOD رام، وذاكرة ال FPMD رام، والأكثر انتشارا ذاكرة ال SD رام. وهذا مكان ذاكرة ال SD رام على لوحة الأم، ونلاحظ تركيب الرام على لوحة الأم كما في المشهد التالي. كذلك إزالة الرام من لوحة الأم